فقرة فاميلي لليوم، ومثل ما قلنا لكم مشاهدينا موضوعنا عن الهدر أو كيفية الحد من الهدر تحديدا خلال فترة الأعياد. بيسرني استقبل السيدة جنين حبشة، أهلا وسهلا فيكي. حضرتك اختصاصية بالعلوم الاجتماعية والاقتصادية، وطبعا لما بنعلم هالأمور لطلابنا ضروري إنه نطبقهم بالبيت يعني، أو نعلمهم حتى كيف يطبقوا هالقصص لحتى ما تكون بس نظرية. اليوم بقرب الأعياد اللبنانية معروفين أكيد بالكرم وبالسفر وغيره، بس أوقات هالشي بيتخطى حدوده جنين يعني. شو الأشياء اللي عم تتخطى شوي حدودها وكيف فينا نحد منها؟ بونجور، بحب عيد كل المشاهدين. ومثل ما قلت رانيا انه بفتره الاعياد الكل نحن عنا من عاداتنا حسن الضيافه والكرم، فطبيعي انه يزيد كثير المصروف، يعني مش بس بتصير هي بنطاق حسن الضيافه، بتتخطى هيدا الشيء لنوصل لنوقع بسوء الاداره والتبذير، واوقات نوصل لنضطر للاستدانه. صح 100%. منشان هيك يعني إذا قصص تفاصيل كتير صغيرة واحد يمكن ما بينتبه لها بحياته اليومية، إذا بيعمل شوية كنترول عليها بيقدر يعمل فرق، وبيقدر يضبط المصروف شوي بطريقة أنه يعرف كيف عم يعمل إنفاق هو بأي طريقة، تا يقدر يعمل شوية كنترول لما يوصل لمرحلة أنه يضطر أنه يتدين. على كل حال بفتكر فترة الأعياد لازم يمكن نفكر نحضر لها شوي قبل، يعني عم نحكي من الناحية الاقتصادية المادية، أنه بنعرف كتير منيح أنه يمكن رح يكون عندنا زوار أكثر، يمكن رح يكون في مغتربين عم يجوا، القرايب رح بيكون في غدوات كبيرة وموايد كبيرة يعني، والهدايا طبعا أكيد. فبفتكر يمكن هالشي لازم يكون محضر له قبل بقد ايه وقت، يعني قبل بقد ايه ممكن نقتطع يمكن شوي من هالمعاش أو من هالمصروف الشهري يعني. هو نحن لازم سنويا نفكر بهيدا العام من الشهر، بهيدا الشهر من العام، لأنه بهيدا الشهر في عنا كذا مناسبة والأعياد وكتير دعوات، فمنشان هيك المصروف بيصير كتير كبير. منشان هيك مثل ما قلت برجع بكرر انه تفاصيل صغيره نحن بنقدر ننتبه لها، هي بتعمل فرق كتير كبير. نحن ما بنركز على التفاصيل الصغيره، بنقول انه اون لاس تومبي، بس هن الكمول تبع هي الاشياء الصغيره هي اللي بتعمل يمكن فرق كتير كبير. منشان هيك لازم نعطي شويه نصايح للمشاهدين، اذا بياخذوا بعين الاعتبار هيدي التفاصيل الصغيره يمكن على بيعمل فرق كتير كبير معهم. يعني بدنا نجرب هلا بالاخر من بعد ما نعطي النصايح نحكي شوي نسب قديش ممكن تختلف يعني. خلينا نبلش بهدر الاكل. بهدر الاكل مزبوط، في كتير هدر للاكل، لانه نحن ما بنعود نركز على الكميات، ولا نحن بنكون عاملين تنظيم ولا قائمه للمدعوين ولا الكميات اللي بدها تنعمل. منشان هيك على ست البيت انه اول شيء تنتبه له انه تركز على الاشياء اللي هي محضره بالبيت، لانه اذا بدنا نلجا للجاهز دائما الجاهز بيكون سعره اعلى وما بنكون قادرين نسيطر على النوعيه. منشان هيك ضروري انه نحضر نحن اشياء بالبيت وننتبه على نوعيه الاشياء وبنقدر نضبط لها سعرها اكثر. ثانيا انه لازم ننتبه كمان نشوف شو عنا بالبيت قبل ما نتسوق، لانه نحن عاده بنتسوق بطريقه كثير عشوائيه، يمكن بيكون عنا اشياء بالبيت بنجيب بيصير في عنا فائض. منشان هيك ضروري كثير انه نرتب شو عنا ونعمل قائمه لنشوف شو عنا وشو ناقصنا، وكمان نشوف شو الاشياء اللي قربت تاريخ صلاحيتها نستخدمها قبل ما نشتري جديد. بدي يعني هون اسال كمان شغله هيدي بتصير معنا نحن بيومياتنا. بنعرف انه في هالدكان الصغير، هالميني ماركت الصغير، وفي السوبر ماركت والايبر ماركت اللي موجودين. قد ايه ممكن تفرق الاسعار؟ يعني بنجمع الغراض لما بيكون عندنا ليحه طويله، الافضل انه نشتريهم من السوبر ماركت الكبير او الايبر ماركت اللي موجود قريب علينا، او نفس الشيء بينهم وبين الدكان يعني؟ هلا اكيد، لانه بالسوبر ماركت عم بيجيبوا كميات اكبر، بيجيبون ان جرو، بتفرق يمكن شوي بالسعر، فاذا عندنا كميات كثير كبيره احسن انه نجيبهم من سوبر ماركت. بس هون بدنا ننتبه لموضوع كمان، انه لازم نجيب الاشياء باسابيع سابقه للعيد، لانه بفتره اقتراب الاعياد كل السوبر ماركت والمحلات التجاريه بترفع شوي اسعارها بفتره العيد، فنحن لازم ننتبه كمان لهذا الموضوع، نكون عاملين بلانيفيكاسيون. بلانيفيكاسيون اكيد، لا لازم يكون في رقابه من قبل وزاره. بس عم بتصير
ايه من وزاره الاقتصاد وحمايه المستهلك لما يصير في رفع اسعار بفترات العيد. نعم. نعم. هيدي بالنسبه يعني للتحضير الطعام. يعني خلينا هيك نكمل شويه تفاصيل بما انك موجوده معنا. بنشتري اوقات معلبات لنقول بكميه كثير كبيره، هل هالشيء ممكن يكون مضر او هل هالشيء ممكن يكون بيوفر؟ لانه اوقات بيكون في هيك باكج معين بنستفيد منه، فشو هون الوضع؟ مزبوط. بفتره الاعياد بتكتر كثير العروضات، ومع كل يمكن علبه بيطلع علبه مجانا، او مع كل كيلو بيطلع كيلو. هون المستهلك بيروح بهيدا الاغراء يعني بالماركتينج، بسحر الماركتينج، فدغري يعني اوتوماتيكمون وميكانيكمون بيشتري. هيدا لازم ينتبه له كمان، لانه الاستفاده هي مش بالفات انه نشتري كميات كثير كبيره وما نقدر نستهلكها. الاستفاده هو انه نشتري ونستهلك ما يتم شراؤه يعني. منشان هيك كثير ضروري انه نعمل كنترول كمان على هول العروضات، وبس يعني نشتري حاجتنا. منشان هيك ضروري كثير نعمل البلانيفيكاسيون لنحن شو بدنا وللعدد ولا قد ايه حاجتنا على المضبوط، تما يكون في سيربلو ونضطر اوقات حرام اشياء نكبهم. وهون كثير انا يعني بنصح انه اكيد ما ينكب شيء. فينا نستعمل كثير اشياء بقايا لنعمل طبق ثاني، او نستعملهم اشياء لنعمل ديسير، او نعمل عزيمه ثانيه نستفيد ونعزم ناس ثانيين، نرجع نعمل جمعه للاصدقاء، او فينا نعطيهم كمان الجمعيات كثير خيريه يعني بتكون أكيد بحاجه لها. اكيد، خصوصا الليفت اوفرز، البقايا يلي من بعد الاعياد وهالسفر الكبيره الضخمه يلي بتكون فعلا عم بيكون في كب كثير، فعلا عم بيكون في هدر، وفعلا في كثير ناس بحاجه لهالموضوع. يعني ما نستلشق بهالشيء لانه هيدا الشيء بيعمل فرق كثير كثير كبير. بننتقل شوي للامور اللي لها علاقه بالاطفال، ان كان من ملابس ان كان من هدايا. يعني هون كيف بدنا نعمل، كيف بدنا نعود كمان اولادنا جانين انه يعرفوا قيمه هالامور؟ عم بيكون في شرايه بشكل هايل يعني. مزبوط. فينا نركز على معنى العيد الحقيقي، لأنه معنى العيد الحقيقي هو مش معنى مادي أبداً. العيد هو جوهره هو الفقر، التواضع. صحيح حلو أنه نتبادل الهدايا وكل شيء، بس فيها هالهدايا تكون هدايا معنوية مش هدايا مادية. نعم. يعني في أنا أكون مخصصة من وقتي لحضر شيء أنا بعرف أعمله، ببرع فيه، أقدمه كهدية. يمكن أنا بعرف أعمل مربى، حب اهدي حدا بحبه مرتبين مربى. يمكن انا بعرف اعمل ديسير بشكل كتير طيب، كراميل، بسكوي او شوكولا، حيلا شيء كلفته بتكون كتير متدنيه ومنه بحاجه انه يكون في انفاق مادي كتير كبير او قيمته كتير كبيره. هو القيمه المعنويه اللي موجوده بهي الهديه هي اللي لازم تعمل الفرق. حتى مع الاولاد يعني خصصنا كتير حلقات بفاميلي لحتى نعلم الاولاد انه هن يعملوا شيء مانيوال او صح، اعمال يدويه تقدر هن يكونوا عم بيوزعوها. بدي اذكر المشاهدين انه ممكن يتصلوا فينا مباشره على 0464 للمشاركه، لطرح اي سؤال، اي توضيح، او لمداخله فقط عن موضوعنا لليوم. جانين، يعني كمان في محل لما كنا عم نحضر انا وياك قلتي لي ممكن كمان نتقاسم الاطباق، يعني اذا كانت العائله ليش لا ما بنقسم؟ ايه نحن عندنا مش ما كثير شائعه يعني بعدها، بس انه مش غلط ابدا لنخفف ضغط على ربة المنزل، وكمان لنخفف الكلفة على فرد شخص. ليش ما الكل متواجدين هن بيتقاسموا هالأطباق، كل واحد بيكون عليه انه يحضر طبق معين، وهيك الكلفة بتكون عم تتقسم على الكل، والكل بيكون مشارك، وهيك بتكون جمعة أحلى. والكل بيتشارك، ومش بس هيك يعني بدل ما يجي كمية حلويات كمان نرجع نوزعها ثاني يوم او نكب كل واحد بيكون عارف شو بده يجي. فهون بتكون الحاجات عم تتوزع على الأشخاص. خليني شوي احكي عن المجتمع اللبناني. يعني هل المجتمع او الاقتصاد بالمجتمع اللبناني يعني وين بعدنا بهالعقليه انه عيب او انه نحن بخلاء او انه ما فينا ما نعمل 10 اطباق على الطاوله؟ يعني قد ايه هالشيء بعده سيد؟ قد ايه لازم يتغير وكيف؟ يعني بدنا نحط هالافكار شوي. مزبوط. في نحن يعني من عاداتنا انه يكون في تنوع كثير كبير على السفره. هيدا التنوع بخلي الواحد انه يجيب كميات كثير هائله، وبالنهايه الواحد انه قد ايه في ياكل. يعني كميه الاشياء اللي فينا ناكلها محدوده، مشان هيك ما لازم يكون في كثير تنوع بالاطباق، ولا لازم
يكون في يعني اسراف وتبذير زايد عن اللزوم. يعني بنعرف انه يمكن عندنا بلايات محدده نحن بدنا نحضرها، بس مش انه تيصير انه شو اوفر، يعني مثل كانه انه عم نعمل عرض لنحن شو محضرين. فينا نكون محضرين بلايات محدده، بذات الوقت كلفتهم محصوره، وبذات الوقت يكون كثير مرتب العشاء وكثير طيب. بخصوص كمان تياب الاولاد جانين، يعني اليوم عم نشوف بالاسواق وهيدي شغله منيحه انه صار في الاماكن يلي دائما فيها تنزيلات او هالاوتلتس يلي موجودين. يعني قد ايه كمان هون فينا نستبدل انه ندفع كثير؟ يعني مزبوط، في كثير طرق للتوفير يعني، بس بدها تكون هي النيه موجوده. يعني انه كمان هول التيب بيكونوا بحاله كثير جيده وكثير منيحه. يعني في كثير طرق الواحد يقدر يوفر فيها اذا بيشتغل على تغيير الذهنيه. هو الذهنيه اللي بدها تغيير، وبعدين اذا نحن تقبلنا طرق تفكير جديده وفتشنا كيف بدنا نوفر بقصص، بنلاقي كثير طرق، بس بدها الذهنيه ينشغل عليها شوي شوي. انه مش عيب، وابدا مش عيب. هو عيب انه الواحد يعيش بالدين يعني، وعيب انه يتدين، وعيب انه السؤال يصرف يعني. يكون الانفاق تبعه اكثر من الايرادات تبعه. انا لازم اعمل دراسه دائما للنفقات تبعي تيكونوا متوازيين على القليله مع الايرادات. هيدا اذا ما بدي اعمل ادخار، بس اموا يكونوا قد بعض، ما اضطر اني اتدين. اكيد، وهذا الشيء بياثر على الاقتصاد ودوره الاقتصاديه بشكل عام يعني بالمجتمع كله. انا بدي اشكرك لهالتوضيحات، يمكن الناس بيلاقوها شوي بسيطه ولكن مهمه كثير وبتعمل فرق كثير كبير. شكرا لك جانين حبشه، اختصاصيه بالعلوم الاجتماعيه والاقتصاديه. ميرسي كثير. رح ناخذ وقفه سريعه، بنتابع مع ايت سمارت، خليكم معنا.